عسلامة، مرحبا من جديد. اليوم بالأحرى الليلة باش نعمل كعبتين بالضبط قراع محشي. قلت نتشارك معاكم في les ingrédients تاعو. voilà، اللي ما يعرفوش، هذايا viande hachée. voilà، عملت عليه كعبتين فروماج بالضبط، وتوا باش نحط عليه البصل. من قبل هذا كله باش نعطيكم المكونات. انا طبعا اللي متوفر عنده هذا Président، نقولوا احنا موتزاريلا، يعمل، ما عندوش ما عندوش، ديما يبقى اختياري هذا. باش نعملوا لفحات شوية كركم، شوية ملح، شوية هريسه عربي، وشوية فلفل احمر. voilà، شنو الاخر؟ فروماج عملناه وشوية معدنوس. bon، انا توا خلطت، هي مش تخليطه كامله. voilà، كيف ما قاعدين نشوفوا نصور بيد ونعمل بيد، donc ماهيش تخليطه كاملة باش تجيني الا ما نحبس شوية ونخلطها بالقدا ومن بعد نرجع لكم. ما قبل هذا الكل نسيت ما قلت لكمش على الثوم زاده، تنجموا تستعملوا كعبه ثوم في وسط les ingrédients هذايا، mais في الصوص، مش هون، في الصوص تعملوه. voilà، انا عندي القراع نتاعي، عملت كعبتين بالضبط على خاطر راجلي ما ياكلوش وانا حبيت اشتيتو شويه، قلت نعمل كعبتين قراع وذاك هو. غسلته وبرشته شوية منه ومنه ونظفته من داخل كيف ما قاعدين تشوفوا. voilà، وباش نحطهم يطيبوا هوني مع sauce bien sûr. Bon، تويكا باش نزيدو شوية بصل، ماذا بينا ما نزيدوش برشا، يعني ما نعملوش برشا برشا بصل خاطر ماهوش مفروم برشا. كعبه كيف ما هي خليتها، وشوية معدنوس. voilà، هوني نجم نستعملو زادا شوية هريسه عربي. انا مانيش نعمل برشا هريسه عربي بصراحة خاطر نعاني منها الهريس، ما عادش يولي ديما توجع فيا من الهريسه. وهوني شوية كركم. voilà، واللي يحب يعمل تابل كروية يعمل. توا باش نحل هذايا ونعمل منه شوية ونرجع. شوية تابل كروية زدته ça y est، وهذا الفرماج وحطيت فوق منهم شوية ملح. voilà، تو كالعادة نعاود نخلط ونرجع لكم. باهي البنات، تويكا باش نزيدو شوية chapelure. voilà، الخبز المبروش، نقولوا احنا الفتات تاع الخبز هذاك والخبز المرحي يعني، وكعبه عظم باش تشد لنا les ingrédients تاعنا. ال farcie هذيا يلزمها تتشد بحاجه. انا عملت شوية شوية بركة زيت زيتونه فوق منها، وتو باش نزيدها شوية ال chapelure ومن بعدها نزيد كعبه العظم. voilà، هكا تكون العجنه نتاعنا، ماهيش مفتفته، وقت اللي تشدها تتشد بكلها. voilà، وتويكا باش نعبي القرعة نتاعي ومن بعد نرجع لكم. voilà، انا قلت لكم كعبتين، ها هاك كعبتين بالضبط، اما انا في اخر وقت قسمتهم على اثنين، من يعني نحسها الفتحة نتاعها صغيرة كي باش تعبيها يعني. en plus انا القرعة نتاعي هذا اللي نلقاها توا يعني عندي الاخضر الاخر، ماهوش الاخضر البارد. voilà، واول مرة باش نعملوا الاخضر هذايا، وان شاء الله يا ربي يعجبكم يجي بنين ونوريكم بعد ال résultat. mais انا تويكا باش نعمل الصوص، هاكم معايا. وقبل الصوص ومن بعد الصوص يا ربي حني باش نكمل لهم شوية الفرماج هذيا باش نكملها من فوق. هاكم معايا تو تشوفوا كل شيء. voilà، انا توا زدت الصوص تو باش نعملو، زدت كعبه طماطم هاكا قسمتها، ونص قرن فلفل خاطر حار، حطيت شوية زبدة، انا نحب الزبدة في الماكلة ماش علاش. voilà، المعدنوس كيف ما شفتوا بكري والبصله، وعندنا شوية هريسه عربي. وهوني توا حطيت شوية طماطم باش نزيد عليها شوية فلفل. انا ديما نحب الفلفل بالزايد في الماكله التونسيه، الغالب نموتوا على الهريس. شوية كركم كالعاده، حطيت انا الهريسه العربي normalement. باهي، وتويكا باش نحط عليها هذايا الكل ونرجع. voilà البنات، ما تنسوش انه هو باش يخثر bien sûr. انا هكا عبيتها هذايا بالماء، انا هكا نحبها ديما composée ال sauce نتاعي، نحبش هكا sauce tomate وعدي وكهو، لازم نحط فيه الف حاجه، واللي يحب يحط شوية نعناع يحط. هيا تو نقولوا بسم الله. voilà، وهذا الكل باش يشرب من بعد وباش يولينا صوص خاثر ان شاء الله، ونوريكم ان شاء الله ال résultat. مانيش عارفه، انا كانه الصوص جاء اكثر من كل شيء، وما مش مشكل. انا توا باش نزيد نعمل فوق منها الفرماج. voilà، وعندي ليها حاجة أخرى أنا نحبها برشا، نحط فيها زادة مشكل ديما ديما bien sûr نحطها في الماكلة نتاعي، hop، اللي هي الريغوتا. يا اخوتي ننصحكم تذوقوا الريغوتا الماكلة surtout، تهبل دي مش normal. هذا كل البنات ما تنساوش باش من بعد راهو ماهوش باش يبقى هكا، راهو الصوص نتاعنا راهو باش يهبط وباش يشرب. voilà، ماهوش باش يبقى هكا خلاص. من بعد نوريكم ال résultat ان شاء الله. هذا الشكل النهائي نتاع القرعة نتاعنا يا البنات. انا نحبه هكا معبي بالخضره والاشياء هذيك الكل، يعني ما ناكلوش كان هكا، يعني اي حاجة، حتى لازانيا، حتى في مقرونة محشيه ولا حاجة هكا انا نحبها. هذا راهو ماهوش حراق، هذا معدنوس. et voilà، هوني زاده كانها ماهيش باينة برشا، اما كيف كيف. voilà، هوني الصوص جاء خاثر شوي، مش ما يحطول ولا نجمو حتى نعدو بيه. voilà والسلام، ما تنساوش تعملوا لي s'abonner، j'aime et like، j'aime et like، voilà، ومحبه واعجاب وكل شيء، نقولها بالكلمات الكل. تنساوش تعملوا s'abonner، j'aime، partage surtout، et شنو الاخر يا ربي حني، وضغطوا على زر الجرس، وربي يوفقنا ويوفقكم الكل، والسلام.